سيد الرئيس، انا نقول باللي كل ما قلناه عنده الادلة والاثبات امام الراي العام الوطني. اذا كان conflit d'intérêts اللي عاقب عليه يعني القوانين، انا نقول Procom International نتاع السيدة الوزيرة كل جمعه تعقب في la télévision، est-ce qu'il n'y a pas conflit d'intérêts؟ لما نقول باللي كاين قسنطينه عاصمة الثقافة العربيه، تقدم مشروع نتاع الفيلم Le Patio من طرف نفس المؤسسة نتاع السيدة الوزيره، يتلغى من طرف لجنة المراقبه، لجنة القراءه، ومن بعد يجي سيد علي مازيف اللي هو مدير داخل المؤسسة تاعها ويعقب المشروع ب 12 مليار، alors il peut même pas، ما يلحقش même pas 6 ملاير. لما نقول ان السيدة الوزيرة تمد يعني تمد le théâtre l'ambassade des États-Unis باش à titre gratuit، alors que الوزير الاول في اجتماع رسمي يقول il faut rentabiliser les EPIC، احنا نمدوهم l'ambassade تاع الامريكان à titre gratuit. لا، الامريكان عطت لنا باطل في بلادها، هذا ماهوش. ولكن موراها ان ولد السيدة الوزيرة يروح يدير تكوين في الولايات المتحده. نزيد نقول لك باللي 17 مليار في اجتماع مجلس وزاري مشترك اللي كان السيدة الوزيرة يا اخي ما تكلمتش خلاص عن المشروع، يا اخي ما تكلمش ولا كلمة واحده. عندي وش نقول لك في المشروع. لا لا، ما عندك ما تقول. علاه ما قلتش؟ عندك ما تقول، ما منعك انك تقول. هذا موضوع خارج الاختلاف خارج الجلسه. لما نشوف تجاوز قوانين الجمهوريه، ولما نشوف ان النهب ماشي عام، ولما نشوف ان الاوليغارشيا بداو يظهر بالواحد، يعني كيف انهم يعني يحبوا يستولوا على المال العام بطبيعة خلاص مع المواطنين المستهدفين. سي جلول، خلاص الكلام تاعك. الكلمة سي الاخضر بن خلاف، تفضل سي الاخضر. وانا نقول سيد الوزيرة شيشوا. خلاص الوقت تاعك سي جلول. في الادلة والاثبات. سي جلول، خلاص الكلام تاعك. روحي للعدالة. خلاص الوقت تاعك. العداله، وحنا نعطيو لك كل الادلة باش نعلموا كل الراي العام الشيء اللي راه يصرى. هامشية. سي الاخضر بن خلاف، انت صوتك مرتفع، اتكلم، تفضل، صوتك عالي، تفضل. سي الاخضر بن خلاف، عندك الكلمه. شكرا سيد الرئيس، بسم الله الرحمن الرحيم. تفضل سي الاخضر، تفضل.